نروحوا للتحليه اللي كما قلنا معجون. براج، معجون تاع الطرف تاع التشينا. أي، التشينا واش هذه. عندنا؟ لازم نخيروا التشينا اللي تكون الكبيرة هذيك، خاطر هي اللي ملحمة، كان هذيك الصغيرة هذيك ما جيب يخرجوا الحبة لنا. هذيك. كملي له. جيب سراق التشينا. قلنا عندنا كمية تاع التشينا هذه. حنا واش نديروا دائما كي نكيلو التشينا تاعنا، حتى بعد ما نقيوها ونغليوها باش نكيلو هذيك الكيله، ماشي زعما نشرو كيلو، زعما كيلو تشينا هكذا بالقشره ديالها ونديروا لها كيلو تاع السكر ولا النية. حتى كي لازم نقشرها. حتى نقشروها ونغليوها ونديروا لها كاع واش لازم باش نكيلو التشينا ديالنا. حنا التشينا تاعنا باش حنا مالفين نبيتوها ليلة كاملة في الماء باش تنحي كاع ديك المرورية اللي تكون فيها. دوكا واش حنديروا حنا اللي ضيق الوقت ولا même باش ما نقعدوش ليلة كاملة حنا نستناو فيها، نغليو الماء سخون يغلي، نديروا القدرة هذيك، نديروا ملعقة تاع الملح. علاش؟ ونديروا التشينا. الملح هو ينحي ديك المرورية اللي تكون في البرتقال، خاصنا نعرفوا البرتقال فيها هذيك المروريه. حنا واش نديروا؟ ناخذوا لنا التشينا تاعنا نبشروها كامل، نحوا هذاك غير هذيك الطبقة البرتقاليه، ما ندخلوش حتى البيضاء هذه. ومن بعد واش نديروا؟ ناخذوا قدره يكون نديروا فيها الماء يغلي مليح، نطفيو لها ونديروا لها ملعقة مليحة تاع الملح ونحطوا ديك التشينه تاعنا لداخل، نخلوها لمدة نص ساعة ولا حتى تطلق لنا كاع هذاك المرورية اللي تكون فيها. من بعد حنا هي راهي التشينه تاعنا تطلق روحها، حنا من بعد هذيك واش نديروا؟ نصفيوها. نصفيوها ونديروها تغلي، صافي هذاك المرورية تروح كاع في هذاك الماء الاولاني اللي درنا، نخلوها تغلي. بعد ما نمسوا الموس الداخل نصيبوها طابت، نروحوا نقلوها تبرد، نروحوا لهنايا نقسموها على البراش على نوزنوها. الا درتنا هي كيلو نديروا 800 غرام تاع السكر. السكر تاعنا واش نديروا؟ عندنا كمية تاع السكر 800 غرام تاع السكر، نضيفوا لهم لهنا فنجان تاع الماء برك باش هذاك السكر يطلق روحه برك وما يلصقناش. ومن بعد ما درنا الغليه وبدات ترغو لنا، نحطوا هذوك البراش تاعنا ونغطيوها ونخلوها طيب غير في هذاك le sirop تاعنا. ومن بعد نحوا لها هذيك الرغوه، normalement فين نحضروا المعجون العادي، خاطر ديك الرغوه هي اللي المعجون تاعنا ما يمشيش مده اطول. نحوا هذيك الرغوه، بعد ما تبدا تبقبق لنا نطفيو لها ونخليوها. لازم شحال يشد شاف نادم؟ خلاص يطيب شحال يطيب؟ نخلوه يبرد مليح، يشدنا حتى عام المعجون. على وشنو ما نخلوش، ما لازمش كي نجبدو نقعدوا، même كان نديرو داخل المجمد ما يصرى له والو.